تساوي عم تدرس؟ وراء الصف. شو؟ بدي اشرق له وراء اكبه. ليه؟ خلصت السنة. وإذا؟ شو إذا ما بقرا فائدة. والله انت اللي يطلع لك قلب تشقن. ما لك شفتني رايح احكي عليهم. طب عمر انت شو عم تسوي؟ عم باخذ اللي وراء المدرسة. شوفوا يلا. كله فاضي. اخيرا واخيرا تخلصنا من هدول.